عود ولا قال له هيك شي يصير عود بعدين. حتى التنفس انقطع. شوفوا اظل احكي واسوي هيك على اليمن، هم مطيه فلوس وهم ماخذ له وذره من خشمي، وهم التنفس ما استورح وما اشتم مثل الوادم. ليش؟ شنو الوزن؟ عود حتى تقولن حلوة، جا هسه لو اجيب وجه هيفا وهبي واحطن الوجه ما تقول لي حلوة، هم ما تقول لي حلوة، هم تطلع كان عيب بيه، هم تطلع عيب. قلت سمينه ضعفنا. اكلت اللي حطيت لك اياه؟ لا. يبعد امك الف عافية. هني ومري عبودي ما ياكل اللحم تدرون؟ طول عمره يطول ان شاء الله. هلا بام راشد، هلا بيها هلا وبجيتها هلا، والتكرهك لحم هوش تهيض كل بلا. شنو الطريقة اللي مو أنا قلت لكن والله العظيم ما تاخذن حكايتي وحق من راواني ويوشن بغير ميعاد. عندي سبحة سويتها مني ومن قلبي، بسيبي ذواق بالأكل ناسباك عزرايين كون بنتك أنا أخذها لعبد الله. يعني أنت من كل عقلك بنتك هاي المدسلمة العسمة الويهة يطرد النعمة، واحد ما ياكل له خبزة يم ويهه. ها الملغوثة الشيبتنا الشيب بالسعودية طلعت نخل من راسنا وكلها بصفحة وابوها. يمه على من طالعة خالة، على ابوها طالعة، يمه ابوها ازدحامات السعودية اضرب من ازدحاماتنا بالعراق، وهو حاط بنته بحضنه. ادى اشوف اول طيحتها بنتك، ارد اشوف عقر صار لكم 20 سنة وهستوكم خلفتوا، ارد اشوف ما صايرة بس هي صارت وانتم ملحان شلحان وهي عيونها زرق وشعرها اصفر ومتعجبين بيها. اريد اشوف شنو الطرقعه بل حاط بنته بحضنه ويسوق وعايف الدنيا والازدحام ومسوكه مسوكه. ابويا قلت له مسكها عزرايين كون ونخلص. عمي عوف البيت، عمي عوف البيت. قلت له يا ولا كنهم والبرود العد امها وابوها لا صاير ولا داير. والله العظيم البرود العد ابوها وامها ابد ولا كنهم، وتتمقلج عليهم وتتنحور. هاي غير اشيلنها بدفره طلعها من الغرفة لباب الحوش. انا شماني شنو عايز قلبي صدمات ولوعات واجيب لي وحده معكوه على قلبي. شماني ابني ياخذ له روسية.